15% from just under 9. The vote counting is almost done in today's landmark presidential election runoff in Turkey. في البداية تركيا اليوم واحدة من دول الشرق الأوسط ومساحتها 783,562 كيلومتر مربع، وهي موجودة بين قارة آسيا وقارة أوروبا. وعلى حسب بحوث الأمم المتحدة حكت إنه عدد سكانها 84 مليون نسمة في 2021، فهي من أكثر الدول اكتظاظ سكاني في أوروبا وآسيا. وطبعا بشكل عام على حسب مساحتها وعدد سكانها والاقتصاد تبعها راح تلاقي فيها كثير حضارات وثقافات وكمان جنسيات. حسب نقدر نحكي إنه هي دولة ديمقراطية علمانية جمهورية وحدودية دستورية. طبعا إلها ماضي جدا جدا عريق وثقافات وشغلات كثيرة عريقة موجودة بتركيا. طبعا علاقتها جدا قوية مع الغرب يعني بشكل عام، موضوع الاقتصاد ومواضيع ثانية راح احكي لكم اياها بحلقة اليوم. بس هي عضو من اعضاء منظمات غربية زي مجلس اوروبا ومنظمة التعاون والتنمية الاقتصادية وحلف شمال الاطلسي ومنظمة الامن والتعاون في اوروبا، وبرضه موجودة في مجموعة ال20 اللي هي اقوى 20 دولة اقتصاد في العالم. في 2020 الناتج المحلي في تركيا كان تقريبا 717 مليار دولار عشان تصير رقم 17 في اقوى دولة اقتصاد في العالم. طيب هاي بشكل عام نبذة سريعة عن تركيا، فخلينا هسه نيجي نحكي عن تاريخ تركيا القديم. طيب لما نيجي نحكي عن تركيا القديمة اول شيء بيجي ببالنا انه تركيا بتنتمي لمنطقة اسمها الاناضول، وبنقدر نحكي انه هي اراضيها من اكثر الاراضي كانت مأهولة بالسكان زمان، وكمان فيها مستوطنات سكنية كثيرة، وكان فيها مستوطنة اسمها مستوطنة طروادة، وهي كانت في العصر الحجري الحديث وظلت مع الوقت لحد العصر الحديدي. والقرن الثامن عشر اجوا الحيثيين اللي موجودين في الهند الاوروبيه واجوا يعملوا اول امبراطوريه موجوده في تركيا، واستعمروا الاشوريين جزء من تركيا في 1920 قبل الميلاد، يعني برضه شيء قديم كثير. في القرن الخامس قبل الميلاد استوطنوا الفارسيين الاناضول، بس بشكل عام سقطت على ايد واحد اسمه اسكندر الاكبر في 334 قبل الميلاد. وطبعا كلها تقسمت لممالك هيلينستيه يا رب اكون حكيتها صح، وسقطت كلها تحت الامبراطوريه الرومانيه في القرن الاول قبل الميلاد. طيب هيك بشكل عام حكينا عن تركيا القديمة وبرضه حكينا نبذة سريعة عن تركيا. هسا خلينا نيجي نحكي عن تركيا الجديدة أو الحديثة بشكل عام، ونيجي نحكي كيف صارت اسطنبول. هاي منطقة جدا جدا سياحية ومعروفة، وأي حد يجي على تركيا بروح على اسطنبول زي ما احنا راح نروح في الفيديو هذا. فخلينا برضه أقول لكم كيف كانت اسطنبول قبل وكيف صارت هيك. طيب بعد ما حكينا عن تركيا القديمة لازم نحكي عن قيام تركيا في العصر الحديث. فبعد ما صار في ضعف في جسد الدولة العثمانية وعانت مع الوقت من الركود الثقافي والحضاري، اجت لمرحلة ما قدرت تصمد امام الضربات اللي بتجيها. فخلال الحرب العالمية الاولى بلشت تخوض الحرب يعني بشكل عام باي طريقة انها تستعيد اي شيء ضاع منها. بس هنا بدأت تسقط من اول مشاركة لها في الحرب العالمية الاولى، لانه كان فيها تفكك داخلي وفقر وجهل وكثير شغلات ثانية. وانتهت الدولة العثمانية في 1922 لما تم خلع اخر السلاطين الموجود فيها واللي هو محمد السادس، وكدولة قانونية انتهت في 24 يوليو 1923. حرفيا انتهت نهاية كاملة بنفس السنة اللي كانت فيها بعد ما اعلنوا عن جمهورية تركيا الحديثة اللي صارت الوريث الشرعي تحت يدين مصطفى كمال اتاتورك، طبعا حلفائه اللي هو صار اول رئيس لتركيا. هسه بشكل عام حكينا عن نبذة عن تركيا وتركيا القديمة وتركيا الحديثة. هسه بدنا نيجي نحكي عن شيء مهم كثير واللي هو كيف اسطنبول كانت قبل وكيف صارت هسه، يعني شوية معلومات غريبة عن اسطنبول. يلا، اسطنبول بالنسبة لكل الناس هي أحلى مكان بتركيا للسياحة، ومن أول المناطق اللي بروح عليها السياح بتركيا. بس ما حد بيعرفوا إن اسطنبول كانت زمان من أسوأ المناطق الموجودة في تركيا، اللي كانت تعاني في نقص في كل الشغلات الأساسية اللي موجودة عندها، واللي هي المياه. المي يعني ما كان عنده مي، يعني تخيل إنه مي كانت بس تيجي 4 ساعات في الأسبوع، وكانت تعاني في تلوث جدا جدا كبير في المي، ويعني يكون فيها جراثيم ومي ملوثة وما حد قادر يشرب المي. وكانت كل شوارعها مليانة في الزبالة لدرجة انك ما بتقدر تمشي في الشوارع هناك الا تحط كمامة. وكان الخليج الذهبي مستنقع للزبالة مليان فيه وسخ عزكم الله اكيد، بس برضو حتى الدولة وقتها كانت زلت الزبايل فيه، وكان هذا الاشي يتسمى بالقرن الاسود. السؤال هون شو اللي وصل اسطنبول لمكانتها في الوقت الحالي بعد اللي صار فيها كله؟ استلم رجب طيب أردوغان رئاسة تركيا في 94 في ملف مليان زبالة وغبار ووسخ،
يعني بشكل عام زي ما قلت لكم عن الخليج العربي وعن المي وعن الشغلات هاي كلها. والمشكله الاكبر من كل هذا انه كان عليها ديون، ودون ما ندخل بالتفاصيل بدل السدود والمباني والسور ونظف المي وحل مشكله التلوث وعمل كثير شغلات غيرت مجرى اسطنبول من مكان جدا سيء للعيش لافضل مكان سياحي في تركيا. انتم بتتخيلوا بخمس سنوات بس كانت من اقوى المناطق السياحيه في تركيا اقتصاديا. فبعد ما حكينا عن موضوع اسطنبول، في فيديو اليوم رح نحكي عن موضوع انخفاض الليره التركيه ونحكي عن تدهور الاقتصاد التركي بالفتره الاخيره، وشويه عن وضع تركيا بعد زلزال كهرمان مرعش اللي صار فيها، وافرجيكم برضه فيديوهات في قلب الحدث هناك. طيب تركيا بلش تدهور عند الاقتصاد بطريقه جدا كبيره، ومع كل هذا اكيد بتضعف الليره التركيه، واللي تستغربوا انه كل هاي الشغلات باسباب جدا جدا بسيطه. وهذا مبين لك انه الاقتصاد التركي من اكثر الاقتصادات اللي مش ثابته بالمره، وهذا اللي مخوف كل الاطراف، لدرجه انه الليره التركيه وصلت في وقت تصوير هاي الحلقه 19.42 ليره مقابل كل دولار واحد. يعني تخيل السنه الماضيه كانت تيجي 7.5 ليره مقابل كل دولار. بصراحه تضخم جدا جدا كبير. زي ما قلت لك انه الاقتصاد التركي جدا جدا سيء، ولكن عجله الاقتصاد التركي ماشيه وضعها جدا ممتاز. فلازم نفهم ايش اللي بيصير بالاقتصاد التركي، وايش اللي بسبب كل هذه الشغلات، وليش الاسعار صارت بالشكل الجنوني هذا، وايش هذا كله بياثر على الاتراك هناك، وايش مستقبل الاقتصاد التركي في الفتره اللي جاي، وهل الليره التركيه راح تضلها تنخفض في الانخفاض هذا ولا لا. واشرح لكم واوريكم امثله من هناك. هي ثاني رحله راح اروح على تركيا. الاولى رحنا على زلزال المرعش وصورت كثير شغلات رح اترك بها فيديو اليوم لما تيجي البار تبع كهرمان مرعش، وبنفس الوقت في فيديو ثاني راح اروح اصوره اللي هو عن موضوع الاقتصاد والليره التركيه. بس حبيت اقول لكم كل شهر اعمل حلقه زي هيك راح يكون تجهيزها كثير قوي، مونتاج وتصوير وبنفس الوقت تحضير، وراح يكون فيها كثير شوتات موجوده من نفس البلد اللي بحكي عنها. فان شاء الله الحلقات هاي تعجبكم، ويا ريت تعطونا لايك سبسكرايب شير، لانه الفيديو هذا كثير اشتغلت عليه. بدون اي تاخير نحكي عن الموضوع اكثر. اول شيء عندنا واحد اسمه روبن بروكس، هو خبير اقتصادي اغلب تغريداته بتكون صحيحه بموضوع الاقتصاد. هو بشكل عام بحلل اقتصاد الدول اللي طالعه بالفتره الاخيره وخصوصا اقتصاد تركيا. بعد تحليله حكى انه تركيا جايه قنبله اقتصاديه جدا كبيره بالفتره اللي جاي، وراح تكون قنبله جدا جدا ضخمه موجوده في تركيا، وما راح تكون مسبوقه بالمره. مبدئيا نيجي جنب محافظ البنك المركزي بجراح المخ اللي بيجي بيشتغل بدق التفاصيل عشان ما يعملش مصيبه ويروح في 60 داهيه. فبشكل عام بكون ماهر ودقيق وبيشتغل بأدق التفاصيل عشان زي ما قلت لكم ما يعمل اي شيء غلط. نفس الشيء محافظ البنك المركزي لما يجي يحكي اي كلمه بكون حاسب له 1000 حساب، عشان هذا شيء جدا مهم بالنسبه له وبالنسبه للدوله. متخيل محافظ تركيا اي كلمه بيحكيها ممكن تغير اقتصاد تركيا كامله ب10 دقائق بس. طيب خلينا نعطيك مثال. الرئيس الفدرالي الامريكي لما يجي يحط اي تصريح في الدنيا احنا بنيجي ندور بين الاسطور عشان نعرف شو راح يصير بالفتره اللي جايه، وهذه التصريحات بتكون شيء لها كم سطر وبتاثر على اكبر اقتصاد في العالم واللي هو اقتصاد امريكا. فلازم يكون محافظ البنك المركزي عنده استقرار، ما يكون كل اداؤه بين ايدين السياسيين لانهم هم بس همهم يحصدوا انتخابات. فعشان هيك بيعتبروا كل الناس محافظ البنك المركزي اهم شيء في الدوله من بعد الرئيس، لانه هو بيكون كل شيء تحت ايده، واي شيء بيعمله غلط بيكون مصيبه على الدوله. مره رئيس فرنسي سابق في الفضائيه الاوروبيه طلع وحكى شغله كثير غريبه. ليس كل الالمان يؤمنون بوجود الله، ولكن كل الالمان يؤمنون بوجود البنك المركزي الالماني. فالبنك المركزي ممكن يعمل اي شيء عشان بس يخلي دولته تستقر بموضوع الاقتصاد والاسعار وشغلات هاي كلها بشكل. بتقول لي طيب ابراهيم انت لخبطنا ودخلتنا ب60 حيط، ايش دخل هذا بالاقتصاد التركي ويعني ليش هيك عجبك؟ بس هاي امثله عشان تفهم الفكره، احكي فيها كمان شوي فركز معي. هسه تركيا الوضع كثير مختلف عن اللي حكيته. هسه خلينا نيجي للحكومه التركيه او بين قوسين رجب طيب اردوغان. ركز معي، الحكومة التركية مش الدولة العميقة عشان ما تتلخبطش معي، وراح اعمل لكم عنها فيديو بعدين. هسه خلينا نتفق انه الحكومة التركية مصرة تعمل نظام سياسي مالي يكون غير متفق مع اللي بصير حاليا او بصطدم معه بشكل كبير، وبتفرض اسعار فايدة جدا جدا منخفضة لان بتعتبر اسعار الفايدة كل الشرور على حد تعبير، وكانوا مهتمين البنك المركزي يخفضوا اسعار الفايدة مهما كانت التكاليف. عشان يمشوا هذا الاشي صرحوا 3 محافظين بنك مركزي في سنتين بس، اخر واحد فيهم اللي هو ناجي اغبال لانه بس رفع سعر الفايده في شهر مارس قبل ما يعين المحافظ الحالي يوكوفكو اغولو واللي هو مؤيد لخفض اسعار الفايده. تسالني شو التركيز على البنك المركزي التركي؟ زي ما قلت لكم قبل شوي البنك المركزي الامريكي او البنك المركزي بشكل عام من اهم الشغلات الموجوده في العالم. هسه زي ما قلت لكم قبل شوي انه البنك المركزي من اهم الشغلات الموجوده في اي دوله في العالم. فبالنسبه لتركيا محافظ البنك المركزي بايده حنفيه المصاري، بيفتحها زي هيك تيجي بتطلع كل المصاري بسكرها بخفف المصاري. هسه بشكل عام زي ما قلت
قلت لكم انه البنك المركزي في اي دولة في العالم اشي جدا جدا مهم، وفي تركيا هو عندهم اهم اشي لانه هو بيتحكم في كل المصاري والشغلات الموجودة في البلد. اذا بده يزيد الفلوس بايد الافراد والشركات بيفتح الحنفية هيك، بقلل سعر الفائدة وكل الناس تشتري اللي بدها اياه وبصير معها مصاري اكثر، والشركات تكبر وتتطور وعجلة الاقتصاد تمشي بطريقة جدا قوية. فبده يقلل النقد بين الافراد والشركات عن طريق رفع اسعار الفائدة، وتكلفة الاقتراض بتزيد والناس تبطل تشتري، ويعني بخف الاقتصاد شوي. حتى الشركات بتقلل تصنيعها وتطورها. هسا المنطق التركي انه بدهم يخففوا اسعار الفائدة لانه في مضار لارتفاع اسعار الفائدة، فخلينا نعطيكم اياه. اول اشي واللي هو بطء النمو الاقتصادي، ثاني اشي واللي هو رفع معدل التضخم في الدولة. طيب تحكي لي هذا الكلام منطقي ولا لا؟ هذا الاشي صحيح، ولكنه بيخلي اسعار الاقتراض تزيد شوي، وهذا الاشي كمان بيخلي الشركات والافراد يبعدوا عن هذا الموضوع لانه بضرهم وبضرب النمو الاقتصادي بشكل عام. بس عمليا اللي قاعد بصير عكس كل اللي حكيته. هسه لما يجي على الاقتصاد التركي بنحكي هل ممكن نطبق عليه هذا الاشي، بنحس الموضوع صعب، وانه خفض اسعار الفائده في الاقتصاد التركي راح يضره كثير. السؤال هون طيب ليش؟ الجواب لانه طبيعه الاقتصاد التركي ما بقدر اسحب ورقه من اي كتاب واقول انها بتزبط على كل اقتصادات العالم وانها تكون بنفس النتيجه والقوه والفعاليه، لانه في كثير معطيات لازم احسبها قبل ما ابلش بهاي القصص كلها، وهي من اكثر الشغلات واجه صندوق النقد الدولي. يعني بشكل عام لو انت اخذت قرض من اي مكان المفروض انت تحسب حساب انه ممكن العمله مثلا تزيد او العمله تنزل. هون انت ممكن تاخذ مثلا قرض بمبلغ معين ترجعه بمبلغ ثاني، وهذا الشيء بضرك بطريقه جدا كبيره لو كان مبلغ كثير كبير او حتى لو كان مبلغ قليل. طيب احنا حكينا هسه عن اقتصاد تركيا شوي هيك، خلينا نقاطع الموضوع وبنرجع له. بدنا نحكي هسه عن زلزال اللي صار في تركيا قبل 24 سنه. في 99 صار زلزال في غرب تركيا، وهذا الزلزال كان اسمه زلزال ازميت، وكان قوته بشكل عام 7.4 ريختر. لحد اول فبراير كان اكبر كارثه طبيعيه صارت في تركيا. بعد زلزال ارزنجان صار ب 1489 اللي سبب في وفاه 30,000 شخص واصابه 100,000 شخص، لكن اللي ما بنعرفه انه قديش الخسائر اللي طلعت منه. وبالنسبه لضحايا زلزال ازميت اللي كانوا 18,000 ضحيه، وعدد المصابين كان 49,000 مصاب، ودمر 93,000 وحده سكنيه و15,000 وحده تجاريه، وضر بشكل عام 240,000 وحده ثانيه. وبشكل عام اجمالي الخسائر كان 9 ل 13 مليار دولار، غير الخسائر البشريه اللي نقدرش نعوضها بالمره والله يرحمه. وبشكل عام بالنسبه للاثار وصل ل 6.2 مليار دولار، غير اللي يعني التضخم اللي صار اللي ممكن يزيد هالسعر لاضعاف اللي حكيت 6.2 مليار. انا حكيت لكم هاي الامور عشان تشوفوا قديش بتاثر كوارث طبيعيه على اقتصاد دول جدا ضخمه، ممكن توديها في الارض وتمسحها، وهذا كله بمقدره ربنا. بعد ما صار الزلزال هذا اللي مات فيه 120,000 شخص. الآن من قلب مرعش تركيا. احنا حاليا في مرعش في تركيا. سبحان الله، يعني كل عائلة في عندها قصة، كل شخص صار معه اشي، فقدوا ناس، ضاعت كل أموالهم بدقيقة واحدة بقدرة الله سبحانه وتعالى. فجد الله يعينهم، وإحنا يعني أقل ما عنا بنقدر نقدمه لهم، وجد جد جد المرة الأخيرة الله يعينهم يا رب. يعني سبحان الله طلع مناظر جدا جدا قاسية وقوية، مستحيل أي حدا ممكن كان يفكر تصير في أي دقيقة من هاي الدقائق. فسبحان الله، وما منعارض على ما قدر الله سبحانه وتعالى. وكمان اصابوا فيه 120,000 ثانيين. وبالنسبه لي انا شفت هناك بصراحه بيوت كثير مهدومه، مؤسسات، شغلات كثيره، وبشكل عام ما حد قادر يعمل اي شيء لانه ما في ايادي عامله وما في جرافات وما في شيء بالمره، ما حد قادر يساعد بسبب نقص الايادي العامله والادوات اللي موجوده هناك، والناس اصلا ما هي قادره توصل للمناطق اللي فيها زلزال. فعلى ما اظن هالارقام موجوده كلها ارقام بس يعني احصوها بشكل عام هيك، بس انا متاكد انه اكثر من هاي الارقام بكثير، لانه في كثير ناس انا شفتهم تحت الانقاض مدفونين وما حد قادر يحكي معهم ولا يعرف عنهم اي شيء. وهاي الازمه اللي صارت رح تسوي تضخم جدا كبير في الاقتصاد التركي بالفتره اللي جايه، عشان هيك برضه قلت لكم عنه. طيب سيبكم من هذا الموضوع لانه حلقه كثير طويله عن الموضوع. هسه خلينا نرجع نحكي على الاقتصاد التركي ونروق شوي وسيبنا من الزلازل والمواضيع هاي كلياتها ونركز في المواضيع الرئيسيه اللي بنحكي فيها. هسه سيبنا من موضوع الزلازل، خلينا نيجي هسه نحكي عن موضوع الاقتصاد التركي وعن اسعار الفائده اللي حكينا عنها من شوي. هسه ليش تركيا غير وما بنقدر نخفض فيها اسعار الفائده؟ لانه بشكل عام اصلا هي بتعاني من تضخم جدا كبير مع الوقت، وبتعتمد على التمويل الاجنبي في اغلب الشغلات عندها، وفي عندها عجز جدا كبير في الحساب الجاري، وخفض اسعار الفائده تقلل من عائد الاستثمار على الاصول التركيه، وبالتالي بتخلي العمله التركيه واللي هي الليره تميل للضعف بالنسبه للعملات الثانيه، لانه بشكل عام حطوا الاجانب عائدهم بالدولار
بالدولار عشان ياخذوا مصاري اكثر، وهذا ايش بيعمل؟ راح يزيد اسعار السلع تستورد بالليره، وبيعمل ارتفاع بالاسعار او بشكل عام معدل في التضخم، ونضلنا نلف بحلقه فاضيه. وهي مش اول سنه، هي 10 سنه بيصير فيها انخفاض للليره، واخر 4 سنين شفنا فيها تدهور جدا كبير اللي صار موضوع الليره. طيب نيجي ل 2017 لما كانت 3.5 ليره تركيه تقابل 1 دولار، وزي ما قلت لكم لكل دولار واحد هسه صار 19.42. والمشكله الكبيره انه لساته بيزيد، يعني انخفاض جدا كبير في ال4 سنين الماضيه. وهذا كله بيجينا لسؤال جدا مهم: هل ارتفاع اسعار الفائده بتزيد التضخم زي ما بتحكي الحكومه التركيه والرئيس التركي رجب طيب اردوغان؟ الجواب لا، لانه بنلاقي الشيء الرئيسي بين يدين البنك المركزي واللي هو رفع وخفض اسعار الفائده. لان زي ما قلت لكم تسكير وفتح حنفيه المي تبعت المصاري، يعني مش حنفيه مي جد، تبعت المصاري هي اللي بتاثر على كل اقتصاد الدوله، وبشكل عام محافظ البنك المركزي هو اللي بتحكم كل هالشغلات. وتسكير حنفيه المي لما يجي يسكر حنفيه المي هذا اللي بيخلي الناس تبطل تشتري كثير وبيقلل من التضخم اللي قاعد بيصير. طيب بلاش نلخم كل هاي القصص، خلينا نيجي للمحافظ الجديد. المحافظ الجديد خفض اسعار الفائده 3 مرات ب3 اجتماعات متتاليه، واللي هي 15% و19%، وفي كمان احتمال يخفض اسعار الفائده اكثر بالفتره الجايه. والليره بلشت تنخفض بطريقه جدا كبيره وبشكل سريع بطريقه مجنونه. هسه بتقول لي مش لازم شركات تركيه تنبسط من هذا الشيء وانخفاض الليره؟ طيب ركز معي، هون اللعبه لانه بشكل عام اغلب الشركات التركيه تعتمد على الدولار مش على الليره. هسه ارتفاع اسعار الواردات بخلي اسعار منتجاتهم تزيد شوي لانه راح ترتفع اسعار الصادرات. طيب نيجي نحكي لارتفاع اسعار المنتجين اللي هو 46% ارتفاع اسعار المنتجين، واللي بيكون اسوأ معدل في ال20 سنه الماضيين. يعني نقدر نحكي طول حكم رئيس تركيا او اللي هو رجب طيب اردوغان كوزير او كرئيس بشكل عام له 20 سنه. هسه خلينا نحكي انه ارتفاع الاسعار راح تزيد من الضغط على الناس الموجودين هناك، وبرضه على الشركات تتعامل بالليره، لان مش كل الشركات يعني تتعامل بالدولار، فراح يزيد الضغط عليهم. وهيك بنكون خلصنا حلقه اليوم. لايك سبسكرايب شير. بصراحه الحلقه كثير متعوب عليها، يعني بس تصوير هسه بصراحه لي ساعتين وشوي 3 ساعات، غير التصوير راح اصوره هناك، وغير التحضيرات اللي 6 شهور تقريبا على الحلقه. فزي ما قلت لكم لايك سبسكرايب شير. عشان حلقه اليوم عجبتكم بدون تاخير. بيس اوت.